السلام عليكم البنات، صباح الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ نتمنى دوزو هادشي دوزتو رمضان كله مزيان. 15 يوم الاولى و 15 يوم الاخر ان شاء الله دوز كلها بخير يا ربي. كنتمنى يكونوا كاع الفيديوهات ديالي دوزت الاولين يعجبوكم، يكونوا فيديوهاتكم مستوى ان شاء الله. البنات اللي دعموني كنشكرهم كاملين بزاف، واللي كيكتبوا لي كومونتير زوينين وكيشجعوني انني نعاود نكمل معكم. والبنات اللي داخلين عندي اول مره كنقول لهم يتابوناو عندي باش يخرج عندهم يدخلوا لهم جديد ويديروا لايك ان شاء الله. وكنشكر اخت بنت الدار اللي دائما مسانداني، وبنت مساندين الفيديوهات وكتبارطاجيهم معايا وكتلوحهم عندها فلاشين ديالها. وبنتها الصغيره نوهان حتى هيايا. وكنشكر يسرا مود لان دعماتني حتى هيايا. وكنشكر مريم، وكنشكر كاع البنات كلهم. والبنات انا بالنسبه لي انا كنبيع الحوايج ديال البنات، واللي بغى الصباط يدخل عند فينيز راه هي دارت قناه ديالها، اللي بغى غتلقاو في صندوق الوصف، واللي بغى الصاك ولي زوكسيسوار يدخل عند جمانه حتى هي غتلقاوها في صندوق الوصف ان شاء الله. واللي بغى الجلابه يمشي عند الزين والهمه سعاد. نتوما البنات هاد الناس راكم عارفينهم، كلهم داو القنوات ديالهم وتفرجوا فيهم، والله يكمل عليهم كلهم بخير ان شاء الله يا ربي. ودابا نبقاو مع السلعه اللي جبت لكم اليوم ان شاء الله. كنتمنى نكون ما نسيت حتى شي واحد. صافي مزيان. ودابا غنبداو بالحوايج عاوتاني موديلات جداد اللي جبت لكم. ها هما كاين هذا الموديل هذا، ما تشوفوا البنات راه كاين الزنقه فيها شويه البب. كاين هذا كخيب رقيق فيه البلو مارين مفتوح شويه ولي كولور ديالو ديفيرون. كيجي كولفي بحال هكا، دو بوش بسنيسلات وصديفات من التحت. لاطاي فيه 38 و 40. كاين هذا الحمار هذا فيه لي بتي واحد لي بتي بوان بحال النجيمات حلين. وعند هذا الموسلين هذا في النوار في الظهر ديالها، ها هو دو بوش القدام بسنيسلات. لاطاي ديالها حتى هي 38 و 40. كمام هادو البنات. كاين الكحله عاوتاني نفس الموديل في الكحل، فيها نجيمات بالابيض دائما كولفي سنيسلات هنا القدام والكميمات طوال. ولاطاي 36 38 40. كاين هذه فيلافيل في الباج كتقدري تلبسيها لكم، ودومي مونش عندها الصيفات هنا، دو بوش قدام كتجي طويله في اللبسه. ها هي لاطاي ديالها 40، لاطاي ديالها 40 في هذا اللون. كاين هذا اللون هذا بلو غوا كولفي دائما كيرجعوا دومي مونش الا بغيتي. ها هي كماميه بغيتي ترديها دومي مونش كترديها دومي مونش. دو بوش هنايا عامين، لاطاي ديالها 42. شوف ديالها فيلافيل هذيك البنات. كاينه هذه كريب رقيق زيتيه كميمات، عندها 3 بوطون هنا في الصداف، كتجي كولفي وعندها سنيسله هنا، دو بوش لاطاي ديالها 42 حتى هي وحده اللي كاينه. كاينه هذه فيلافيل حتى هي بيضاء كولفي دو بوش. تحيه للبنت ديال الناظور اللي باغا قوامش في البيض، حنا كنوريوها الموديلات. لاطاي ديالها لارج حتى هي كتبغي ترديها دومي مونش كترديها دومي مونش. كاينه هذه حتى هي بيضاء لاكوط اللي مختلفه. هذه في الصف حتى الفوق جوج جويبات، لاطاي ديالها الميديوم ودائما كترجع دومي مونش. هي كاينه هذه فيها الموسلين هنا في الظهر، ها هو، وهنا كتجي فيها باش الضيفات كاينين لتحت، دو بوش
دائما باش تديها دومي مونش كتديها دومي مونش. هذه لا طاي 36 مجموعه من تحت، وفيها لاستيك لتحت شويه كيجي مجموع. كاينه هذه ديال الماء كتجي في بكميمات، عندها الدونطيل هنايا ساتان هنا كحله. الطاي ديالتها 38 40 42. كاين الكحل ديالها نفس الموديل، في كحل فيه دي بتي بوان بالابيض. هذه كاين الفتات دومي مونش الا بغيتو فيها، دائما 38 40 42. خير كاينه هذه بلون كاسي موتيف بالبوردو. كاين هذه بلون كاسي، شوفوا البنات اللي كيلبس السلعه ماشي انا. بلون كاسي حتى ولفنا حنا كنسجلوا باغا. لي مونش 3 كار فيها الموتيف بالبوردو بلو سيال، وعندها واحد لي بابيون في الظهر هما. وهادو كلهم الا دخلتوا لاباج فيسبوك غادي تلقاوهم ملبوسين في المانكا وانستغرام بجوج، غتلقاوهم ملبوسين في المانكا. وحتى في اخر الفيديو كملوه غتلقاوهم ملبوسين هكا باش كيبان لكم الموديل مزيان. كاينه هذه بالنسبه اللي كيلبسوا شويه طوال، عندها لي مونش افلور الضا ديالها قطن سام لون واحد، والقدام موتيف بلي مونش. وعندها هذا الموتيف هذا هنايا. الطاي ديالتها 38 40 وكتجي طويله. هاي كاينه هذه البنات بغيت تلبسها كل باطو، بغيت تهبطي كتاب بحال هكا كتهبطيها. هذه فيها لا طاي 38 غديرها بيضاء والموتيف بالزرق، مع ان جين ولا بونطون طاي اوت في البلو مارين كتجي لبسه مزيانه. كاينه هذه بلو سيال لي مونش 3 كار كوطون كيتيرا، كتجي سبور فيها لي موتيف بالبوردو والصفا، فيها هاد الديزاين هنايا ستيل ارتيزانا لتحت، وكتجي هنا كل فيه لا طاي 36 38. كاينه هذه فيلافيل المونش 3 كار لا طاي ديالتها 38، حتى هي كتاف تقدري تهبطي الا بغيتي. كاينه هذه بلون كاسي الموتيف بالبلو سيال، فيها الديزاين تحت شويه مبدل. هادو كلهم ستيل ارتيزانا ديال الصيف. عندها هاد السويه هنا كيتجمع. الطاي ديالتها 38. لي مونش 3 كار. كاينه هادي بوردو بالابيض مونش 3 كار نفس الثوب فيلافيل، عندها هاد السويه كيتجمع. هادي فيها 38 40 42. ديما لي مونش 3 كار. كاينه هادي قافيه اللون ديالها وفيها لي موتيف بالابيض والكحل. عندها واحد لي بلي هنا باش كيعطيك العرض باش ما كتجيش لاصقه. الموديل ديالها في من القدام كل ماو مونش طوال. لاطاي ديالتها 38 40. عندها هاد اللو طويل والقدام قصير. كاينه هادي حتى هي فيلافيل في البوردو، عندها الديزاين هنايا ديال هاد لي بلي هنا، وكاينين هنا كتجي كل طالع كل ماو كميمات طوال، فيها من 38 حتى 42. عندي هاد النوع هادي موسلين كلها موسلين، ها هي كمان
والقدام ديالها عندها هنايا الموتيف بالبيض والكحل ولا كحله، لا لاطاي ديالها 36 وحده اللي كاينه ديال كاين هادي حتى هي فيلافيل مونج 3 كار فيها البيض بالبوردو، ماشي سوا في البوردو ولا في الزيتي غتجي لبسه زوينه، والثمن دائما 50 درهم. والعنوان كاين في المدينه السمار حدا المكانات، دخلوا كاين السمار معروفه لي مونج 3 كار افلور بلون والارض ديالها لاطاي ديالها 38. كاينه هادي كتجي طويله البنات اللي ما كيلبسوش القوامش قصار، مونج 3 كار فيها هاد الفيغ بيستاش واللوينات في البوردو الابيض ديالها، كتجي قدام كل في صديفات هالو ديالها. كاينه هادي كحله فيها دوك لي موتيف بحال الذهبي من الثوب ديالها منسوجه، هادي كتجي في اللبسه ديالها لاطاي ديالها 36. كاينه هادي قدام ديالها ساتان دو سوا فيها الموتيف بالفيغ والغري، وكاين الظهر ديالها قطن والكمام ديالها قطن لاطاي ديالها 38. هما 38 غيتبرعوا كلشي 50 درهم. كاينه هادي في الاحمر والوايضات ديالها فيها في البيض افلور لاطاي ديالها 36 38. كاينه هادي بيضاء عندها الديزاين لتحت هنا القط اللي طويل لاطاي ديالها 36. كاينه هادي ستيل جافادور دومي مونش كحله لاطاي ديالها 36 38. كاينه هادي كريب وعندها المسلم في الظهر هنا ها هو اسبور بالبيض والزرق كميمه طوال، وعندها هاد لاستيك لتحت لاطاي ديالها 36. كاينه هاد الصفيفه هادي فيلافيل حتى هي مونج 3 كار لاطاي ديالها 40 كتجي بولفي ستيل سبور. كاينه هادي حتى هي بالكميمات افلور ماش ما لبستيها تجي هادي مع البونطالون في النوار مع الجيب ماش ما لبستيها فيها بزاف ديال اللوينات باش تجي. هادي حتى هي 50 درهم فيها من 38 حتى 42. كاينه هادي فيلافيل حتى هي بلون كاسي ولي موتيف صغيورين فيها بالكحل مونج 3 كار، عندها واحد الصديفه هنايا هي وعندها واحد الصديفات هنا القدام. فيها من 38 حتى 42. كاينه هادي الارض ديالها بلو مارين حتى هي فيلافيل الموتيف ديالها بالبوردو، كتجي هنا كل في مونش لون وعندها واحد السوات هنايا الا بغيتي تغطيها تجمعيها ها هي حتى هي 50 درهم فيها من 38 حتى 42. كاينه هاد الفيغ بيستاش وحده اللي كاينه لاطاي 36 عندها هاد الموتيف هنايا هادي هي مونج 3 كار. كاين هاد الغوز بيج فيها هاد لي بلي في الكول ستيل على فرونسيز صديفه حتى لتحت والمونش لون لاطاي 36. هادي هاد ديالها بلو مارين لي موتيف بلوينات الغوز بلو سيال لاطاي ديالها 36.
شوف ديالها قطن، كتجي زوينه في اللبسه ولي مونش 3 كار. ودائما كنفكركم بلي حنا في المدينه القديمه ديال كازا، كره ارضيه، هنا المكانه، دخلوا المدينه السمار. بالنسبه لنمره التليفون 061 61 57 24 97. بالنسبه للفريزون في كازا كاين، وبالنسبه خارج كازا كنصيفطوا في امان. مرحبا بك. كاينه هذه بيضاء وهي ديالها بالخضيضه بارد، بيستاش، كمام طوال، قطن، الماركه ديالها ما يحتاجش نهضروا عليها. ها هي، هادو كلهم اوريجينال القوام، كناخذوا لي فان ستوك ديال لي غرون ماغازان شون. لا طاي ديالها 36. كاينه هادي ساتان دو سوا، فيها بزاف د اللوينات، كتجي لي مونش طايحين شويه، لي طاي فيها من 36 حتى 42. هادي كتجي مع ان بونطالون في لو جون ولا في لو فير ولا كحل اللي بغيتي. كاينه هادي كدير مع ان ديباردور لان كلها ترونسبارون، فيها هاد الموتيف هكا بالكحل بلون كاسي، وفيها هاد البابيون قدام. لاطاي ديالها 36، الظهر ديالها تا هو ديزاين بحال هكا، ها هو. كاين هاد لونسومبل هادي، كاين هاد لونسومبل القميجه بغيتيها بوحدها كاينه ب 50 درهم، الصايه طويله فيها الفتحه حتى لهنا، كتجي طاي اوت حتى هي 50 درهم. وبالنسبه لهادي كاينه هادي، هاد الديزاين حتى هي كتجي هكا، بغيتيها بالطاي هكا كيعجبك، كتلبسيها مع سروال في البيض، مع الفير، مع الغوز، مع شنو لبستيها كتجي مع الحمر، اي لون عندك في السروال تجيك مع هاد لاشوميزات. كاين هاد البونطالون طاي اوت كيدير 100 درهم، كاين فيه هاد اللون هذا، كاين البيض حتى هو كيجي لاق، ها هو. غادي نوريكم غير نقطات في السروال لان مازال غندير لكم حلقه خاصه بالسروال. هذا كيجي با ديف، كيجي طاي اوت، بزاف البنات كيعجبهم هذا الموديل حيت هو اللي كاين دابا. فيه الابيض، ها هو دو بوش، فيه من الميديوم حتى الاكس ال، وكاين الباج ديالو، الباج ديالو، وعنده هاد البالمه هادي عريضه، ها هي الثنيه ديالها عريضه، وما كيجيش طويل حتى لتحت، هذا كيجي صوتي البنات، ها هو كيجيش طويل. هادو سواو 100 درهم. كاين هاد الخوذ هذا واحد اللي كاين لاطاي 36 38، جيب واحد اللون كيجي طاي اوت وباديف من التحت، حتى هو 100 درهم. وكاين هاد البلو مارين حتى هو باديف، حيت لا طوندونس هي الباديف دابا. دو بوش اللور وجوج جيوبات القدام، هذا فيه 36 38 40، 100 درهم. وبالنسبه للساول ديال العيد ديال 50 درهم، كاين هذا اللون هذا كيتيرا فيه من 36 حتى 40، دو بوش اللور، كيجي سليم من التحت، هادو 50 درهم. كاين هاد اللون، كاين هاد الموديل هذا عاوتاني فيه جوج ديسلات على الفوق، دو بوش اللور، دائما سليم، هذا من 34 حتى 40، دائما الثمن 50 درهم. كاين هذا كيجي طاي اوت، فيه بلون كاسي، ها هو جوج جوبات اللور، فيه 36 وفيه 38. وكاين هاد البيستاش ديالو، ها هو وتشوف ديالو زوين وسليم البنات. هذا تقدر تاخذو مع اي شوميز فهكا، المهم الا لبسها غتجي لبسه زوينه ديال العيد. هادو بالنسبه للدريات على حساب العيد. كاين هذا صومو، وباش غنختمو دابا، هذا باش غنختمو دابا حتى هو سليم، فيه من 36 حتى 40. وبالنسبه للسروال مازال عندي السروال وغنديرو لي فيديو خاص ان شاء الله. بغيت نوريكم غير شويه على حساب الدريات اللي باغيين شي حوايج العيد لبناتهم. وكهكا كنقول لكم السلام عليكم، ونتمنى نكونوا خفاف عليكم، وكنبلغ السلام ديالي لنوهان تكون كتفرج فيا دابا،
وتقول لي واش كندوي مزيان ولا لا. قالت لك ما كتسمعش الصوت ديالك. نزيد في الفوليوم. وقبلوا علينا البنات، والله يعاونكم والله يدير لي فرقه ان شاء الله يا ربي. اعانكم الله. باي باي.